السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم ام آسر النهارده ان شاء الله. جايبه طريقه حلوه جدا جدا للبط اللي مش لايح يمشي زي ما انتم شايفين، واللي نايم واللي بياكل وهو نايم. وكمان اقول لكم روتين المسائي عند البط. احنا دلوقتي يا جماعه انا عند البط كده قبل المغرب يجي بربع ساعه بنص ساعه. فهي زي ما انتم شايفين هنشوف هنعمل ايه النهارده مع البط. يعني احنا كنا ادينا له مضادات حيويه في الفيديو اللي فات. البطه اللي كانت نايمه قامت، يعني البطه اللي ما كانتش بتليح تمشي فاقت كده وقامت، البطه البيضه كلها هي. لكن البط بقى بدأ ياكل وهو نايم، على طول نايم بيشرب وهو نايم. فطبعا ده العلوفه بتتقل البط. يعني ايه العلوفه بتتقل البط؟ يعني العلوفه سمينه على البط. فالنهارده ان شاء الله هنعمل حاجه حلوه كده للبط، ومن غير فلوس من غير اي حاجه. انت بس عايزه مقص وخلاص زي ما انتم شايفين. هنعمل ايه للبط دلوقتي يا جماعه؟ انا بحطه في كرتونه كده للناس اللي بتبقى عامله الحركه ديت، لكن بتسيبه على السطح بيبدأ بقى ياكل وينقر. بجيب البط اهو زي ما انتم شايفين، ابدا بقى تمسكيها تحكمي فيها قوي عشان ما تتفرفص منك وتعور نفسها. وابدا اجيب المقص اهوت. تبداي يا جماعه بالمقص تفتحي بين صوابعه، واهم حاجه تعمليها مره واحده، ما تقدريش تمشي بالمقص كده عشان البط ما يتعذبش معاكي. اهي هو ما بيخرج دم على طول، بس بيخر دم، فانا حطيته في كرتونه كده بحيث ان مش ما ياكلش الحته، والفراخ لو انت مربيه فراخ معاها تنقر في الدم والكلام ده كلته والعدوى بقى تزيد. اهو اعمل كمان واحده اهي زي ما انتم شايفين. انا بقى هسيبهم هنا كده مع بعض لغايه ما يخلصوا دم خالص عشان ما يعكوش ليا المكان. هبدا اغطي عليهم، وبعد ما اغطي عليهم زي ما انتم شايفين اهو، شايفين بيبدأ بعدها كده بثانية ولا بحاجة بيقوم رايح من مطلعين دم اهو. هغطي عليهم كده بس برضه هسيب لهم مكان للتهوية، وهنشوف هنعمل ايه تاني للبط بتاعنا. يبدأ بقى روتيننا المسائي من هنا زي ما انتم شايفين. انا حاطه بوكس اهي، انا طبعا بكنس تحتهم كل يومين، مش حاطه حاجه على صبر لانهم لسه صغيرين ولسه البيبي بتاعهم قليل اهو. عايزه اقول لكم ان انا جبت بط بغال يا جماعه اهوت. كنت مربيه من عمر يوم، بس بصراحه يعني ما تلاقيتش تشجيع على الفيديو اللي فات، ما رضاش يصوره. طبعا انت بتستقبليه بس بتديله بقى مضادات حيويه لانه بيبقى حساس. كنت جايبه 5، لكن واحده منهم ماتت، كانت اصغر واحده، فكانوا بدأوا يدهوسوا عليها فماتت. المكان بتاعه اهوت يا جماعه زي ما انتم شايفين. ودي البوكس اهي ببيت فيها البط البغال. طبعا البوكس زي ما انتم شايفين بقايا بقى الطيور. البوكسه دي كل يوم قبل ما بالليل يعني المغرب بقوم مطلعه كل الحاجات اللي في البوكسه دي، اذا كانت شكاره او اي حاجه، واحطها في الشمس وببيتهم معاها بالليل، لان البط بالليل طبعا الجو حر دلوقتي فبسيبهم يفكوا نفسهم، وبرده بحط لهم اكل. بكنس البوكسه دي كويس جدا وبخرج بقى الحاجات منها عشان الشمس تشوفها، عشان انت لو سبتيها البوكسه في مكان رطب على طول فبيطلع فيها حاجات مش كويسه. انا كده كنست المكان اهوت وحطيت الكنسه بتاعتهم. هبدا بقى اعبيها في شكاره. خلي عندك جنب طيورك على طول شكاره، عبي بقى فيها اي حاجه شيلها حطها. يعني البط برضو بيحب النظافه. ادي البط اهو يا جماعه بعد ما قصته ما اتكسحش ولا اي حاجه، يعني ما شاء الله برضو مشى. في كل البط البلد يا جماعه بيجي عنده ظواهر كده غريبه، العض وتنتيفة الريش. انتوا ما شايفين الريش بتاعه متنتف خالص، فالريش ده عشان الحر. لكن ان شاء الله بالموليه والاكل والمضادات الحيويه هيطلع تاني. البط اهو يا جماعه شايفين ما بقى معكش السطح ليا ولا اي حاجه. فكره الكرتونه دي كويسه. وبرده البط بيحب النظافه، مش عشان حيوان اهمل فيه. فالبط بيحب النظافه يا جماعه، وكل ما انت تبقى مواليه بالبط فالبط ان شاء الله هيبقى معاكي زي الفل.
ادي البوكس اهي زي ما انتم شايفين، طلعتها في الشمس من تحت المكان اللي انا عاملاه للبط اهو، وطلعت الحاجات اللي فيها برضو في الشمس، عشان انتوا عارفين الحاجه لما تبقى في الميه كتير بتدود من الاخر يعني. اهي شايفين. عايزه اقول لكم ان انا كمان غيرت المرحله الثالثه للبط. هو الوقت عمره شهر ونص، انا هفضل اكله لغايه شهرين، لان هما مش كتير، ويعني مش هيبقى العلوفه عبء عليا. انا حبيت ان انا اجيب حبه قليلين عشان اعرف اواليهم، بما اني اول مره اربي بط وكده، اواليهم واعرف بقى اذا كان مثلا البط البلدي محتاج ايه والبط البغال برضو محتاج ايه. نظفت بقى السطح اهوت مكانهم، والبط هناك اهوت. طبعا البط البغال يا جماعه ساعه الاكل مش بحطهم معاه، انا بحطهم في البوكسه المهكعه ديت اهي، بيتعشوا هنا في المكان ده، وبسيبهم معاه من ان هم بياكلوا من المرحله الثانيه، والبط الكبير بياكل من المرحله الثالثه. فالبط الكبير بيسيب المرحله بتاعته وبيجي للاصغر، والبط الصغير عايزه اقول لكم ان البط البغال ده من اجمل البط اللي انا شفته. بط جبان جدا، لو بطه من التانية جيت وقفت جنبه ما بياكلش، لو انت خرجت في دماغك وانت قاعده جنب البط ده ما بياكلش. وادي البط اهو ما شاء الله اهو، لا الشل ولا اي حاجه من الحاجات اللي احنا بنسمعها. ان شاء الله لو انتوا عايزين بقى فيديوهات تانية من البط البغال قولولي، وانا باذن الله مش هتاخر عنكم. بس ما تنسوش بقى يا جماعه بالله عليكم اللي مش مشترك في القناه يشترك وشجعوني عشان اقدم لكم احسن واحسن. واي معلومات بقى ان شاء الله واي ظاهره هتلاقيها في البط كده، بما اني اول مره اربي بط فاقولها لكم يعني بامانه ان شاء الله باذن الله. ما تنسوش يا جماعه اللايك وتشتركوا في القناه، واهم حاجه الناس اللي مشتركه وما وصلهاش لها الاشعارات بتاعتي وبتدور على فيديوهاتي، الغي الاشتراك وارجعي تاني فعليه في نفس الوقت عادي. وان شاء الله اشوفكم في فيديو تاني.